طلبت المرأة للتو من زوجها الطلاق. فجأة انزلقت سيارتهم وسقطت المركبة من على منحدر بارتفاع 100 متر في لحظة. عندما زحف الرجل خارج السيارة كانت زوجته فاقدة للوعي بالفعل. أمسك الرجل بها بإحكام بين ذراعيه. استخدم آخر ما تبقى من قوته لكتابة إشارة استغاثة في الثلج بدمه. عندما وصلت فرق الطوارئ كان الرجل قد مات بالفعل بسبب فقدان الدم المفرط. لكن المرأة لم تكن تعرف شيئا عما فعله. لم يكن حتى بعد 3 سنوات من وفاة زوجها أن بدأت المرأة تحلم به كل ليلة. كانت تستيقظ مرعوبة في كل مرة. بسبب هذا القلق اضطرت المرأة لطلب المساعدة من طبيب نفسي. تحت تأثير التنويم المغناطيسي للطبيب عاشت المرأة يوم الحادث مرة أخرى، لكن هذه المرة في حلمها رأت أن زوجها مات محاولا إنقاذها. لم تستطع المرأة فهم لماذا زوجها الذي كانت تعتقد أنه يكرهها كثيرا خاطر بحياته لإنقاذها في النهاية. ما لم تكن تعرفه هو أنه وقع في حبها من النظرة الأولى في أيام المدرسة، لكن في ذلك الوقت كانت لديها بالفعل صديق تحبه. عندما اكتشف الرجل أنها قد تم التخلي عنها من قبل صديقها ظهر بجانبها فورا. لاحقا تزوج الاثنان، لكن بعد الزواج شعر الرجل بالنقص بسبب الندوب القبيحة على يديه. لم يسمح للمرأة أبدا بلمس يديه، ومع ذلك جعلها تجنبه تعتقد خطأ أنه يكرهها، وهكذا فقد الاثنان فرصة العيش معا مدى الحياة. غمر الألم المرأة عندما استيقظت مرة أخرى. صدمت عندما وجدت أنها عادت إلى أيام المدرسة. كان اليوم الذي التقت فيه بزوجها لأول مرة. في تلك اللحظة قدم المعلم الرجل كطالب جديد منتقل، ثم أشار إلى المقعد الفارغ بجانب المرأة. اعتقد جميع الزملاء أن المرأة الثرية ستنظر بازدراء إلى الطالب الفقير المنتقل، لكن المرأة سرعان ما أخلت المكتب بجانبها ودعت الرجل للجلوس بجانبها. قررت أنه في هذه الحياة ستعوضه. بعد المدرسة ركبت المرأة سيارة عمها. في الطريق رأت الرجل يتجادل مع زبون. اتضح أن الزبون رفض دفع ثمن وجبته، مما أدى إلى نزاع مع الرجل. رش الزبون وعاء من الماء الساخن على الرجل، ومع ذلك أصر الرجل على أن يدفع الزبون. خوفا من تصاعد الوضع ألقى الزبون المال وحاول المغادرة، لكن المرأة ظهرت فجأة ورشت الماء عليهم جميعا. طالبتهم بتعويض الرجل عن إصاباته بالحروق. عندما رفض الاثنان سارعت المرأة للاتصال بعمها. أخافهم وجود عمها القوي. دفعوا تكاليف العلاج الطبي في يد الرجل وهربوا بسرعة. أرادت المرأة التحقق من إصابات الرجل، لكنه تجنبها مرة أخرى. عند رؤية تلك الحركة المألوفة شعرت بخيبة أمل شديدة. بعد أن غادرت سكب الرجل بسرعة الماء البارد على يديه المحترقتين، لكن المرأة عادت فجأة. اعتذرت بشعور بالذنب قائلة إنها كان يجب أن تجعلهم يدفعون أكثر عن إصاباته، ثم أعطته الدواء الذي اشترته للتو، لكن الرجل رفض قبول لطفها. اضطرت المرأة إلى إجبار الدواء في يده. كانت تخشى أن يؤلمه عندما يعالج الجرح، لذا وضعت حلوى الحليب في فمه، ثم غادرت بسلام. بعد أن تذوق الرجل حلاوة الحلوى وقع في حبها من جديد.